اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب Cat Sim طبعا. يلا اكني صرت ام وهيك اظن، او انا حامل، او انا ما بعرف، انا نفسي ما بعرف. okay بس صار عندي زوج اللي بعرف، هذا اللي بعرفه بس. okay زوجي وين؟ هيا زوجي، شايفين زوجي؟ هيا. فحاسة حالي حامل، حامل مش عارفة. okay مش مشكلة، عشان نشوف انه هون. ايه ذبحتني، هذا بقتلوني. يلا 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 تعالوا، يلا يلا يلا. okay so انا قاعدة اكل. ايه بضربني. okay ما بدي اخليه ياكل، بس لازم ياكل. كيف بتركه؟ كيف بتركه؟ جماعتي كيف بتركه؟ ايوه المفروض انت ما تاكل على فكرة. يلا اقتلهم بالله عليك، اقتلهم. ايه هذا اقتل هاد. ايوه ايوه بقتل، انا اسرع منه حرفيا. ما بتاكل؟ طيب شكله ما بتاكل. تخيلوا بالاخر ما اطلع حامل، عن جد بعيط عن جد. okay يلا الله ما طلعت حامل، تخيلوا ما طلعت حامل. طب ليش شكلي بوحى اني حامل؟ okay طيب بابا نروح هون. ايوه ما شاء الله ثلاثة. الله بقتلوني ولا اوه يما. ايه بقتلوا فيي. اسمع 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 اسمع. ايه عم تقتل فيي. ايه متت. طيب عادي بروح اقتل هدول. okay هاد ليش ما بتاكل؟ ما بتاكل. طيب عادي. بدنا نروح هون. يا الله بدي اسرع، بدي اعرف انا حامل ولا لا، لانه لما تكون حامل بتجيب بيبي صغير، وحاسة هذا ممكن ياخد 50 سنة يعني الضرب. يعني عم بيقتلوا فيي. طبعا بقتلوا فيه. okay مش مشكلة. والله ما طلعت حامل، يا سبحان الله ما طلعت. it's okay it's okay مش مشكلة. وليش لا؟ انه حتى البيت ب2000، بس انا ما شاء الله جمعت فلوس كثير. okay طب انا نفسي مسكينة. okay هاي البنت بدي اقتلها، بس هي بتاخد مني كثير. مسكين ما باكل هاد اصلا، حرام حرام ياكل شغلة. طب خلاص بسويها. ايه والله قتلناها. ايه وانا عم بموتك بزيادة. okay شوفي كمان في هون، هون اللي قتلوني. ايه كثير، لا كثير كثير كثير، مش شوي. لا مش هخاطب بحياتي. كم باكل عنكبوت. يلا وينه؟ okay بشوف دقيقة. ايوه هيهم. ليش بنص الشارع؟ okay okay بدي اشوف اذا حامل والله. ما حد بيهتم فيه. okay طلعت مش حامل. okay مش مشكلة وبس، واشوفكم فيديو الجاي. bye.